عم تشتت الدنيا. شيء بضحك. يي علينا. انت شو خصك؟ قولي عود. واصحابي؟ كثير class، كثير كثير فهمانين قد ما بدي، حتى عقلاتهم كثير كبار. حمار. دورة جوني جبيل كل خميس جمعة وسبت بعد الأخبار على LBCI.